لسه قاعدة في البيت وحاطة ايدك على خدك وخلاص موسم البامية هينتهي؟ الحقي نفسك بقى وقومي تشطري كده وهاتيلك 2 كيلو بامية ولا 3 كيلو بامية، قمعيهم كده بالشكل اللي انت شايفاه قدامك دوت. هتشيلي البوز من فوق والقمع بتاعها من ورا من الخلف كده، وهتروحي جاية هتعملي فيها اللي انا هقولك عليه. بس اهم حاجة تجيبي البامية ما تكونش كبيرة قوي، تكون صغيرة بالشكل ده يا دوبك قد عقلة الصباع برضو عشان ما تتعبكيش. يلا بينا لايك وشير ومتابعة للصفحة، وندخل في الوصفة بتاعتنا ونشوف احنا هنخزن البامية بتاعتنا من السنة للسنة ازاي، وتفضل معانا اكنها طالعة من الارض بتاعتها. انا جبت هنا حلة حطيت فيها مية غليتها كده في الاول، خليت المية قلبت عليها كده اكننا بنعمل مكرونة ماشي، ورحت جايه نازله فيها بالباميه. تمام. ورحت جايه مغطساها كده وسبتها تقلب قلبتين كده، يعني تغليها غلوتين كده. وبعد كده رحت جايه عصره عليها ليمونه. ليه الليمونه بقى؟ عشان تحتفظ بلونها الاخضر لحد اخر كيس هتستخدميه، وتحس ان انت لسه جايباها طازه. يعني الليمونه دي فيها سر فظيع. وكمان ما تنزلش الماده الجيلاتينيه اللي فيها، اللي هي الماده الممزلقه دي يا جماعه. لان الماده الممزلقه دي عايزه اقول لكم ان هي فيها فايده رهيبه. دكاتره كتير إيه قالوا عليها اشعار من كتر ما هي مفيده جدا للركب وكمان في ناس بتسلق الباميه دي وبتاخد الماده الجيلاتينيه اللي بتاعتها دي وبتفرد بها الشعر اكنها بروتين. فيها فوائد رهيبه الباميه دي. تمام كده. خلاص اول ما قلبت قلبتين كمان، يعني غليت غلوتين بعد كمان ما عصرت عليها الليمونه، هبدا ان انا اشيلها. ما اسيبهاش في الميه كتير يا جماعه عشان ما تتسرقش معانا. يعني احنا بنديها صدمه كده بالميه المغليه علشان تحتفظ بلونها، عشان لو حطيناها خضره زي ما هي هتبقى محصوله معانا في الفريزر، ولما نيجي نطبخها بعد كده هنلاقيها مش بتستوي خالص وتحس ان انت بتاكلي حاجه مجلده. تمام. فالخطوه دي مهمه جدا ان انت تعمليها في الباميه دي. طريقه التفريز بتاعتها وما نقلقش خالص، ما بتنزلش فايدتها لانها بتحتفظ بالفوائد بتاعتها مع كتر الغليان بتاعها. تمام. سبتها هنا بعد ما حطيتها في المصفى، سبتها هنا لما بردت خالص، وحسيت ان هي لسه دافيه شويه، فقلت بقى عشان انهي معاكم الفيديو حطيتها في اكياس. انا كان معايا دول 2 كيلو كنت جايباهم كده اول حاجه، ولسه هجيب تاني. يعني بعمل 2 كيلو ب2 كيلو برضو عشان التقليم بيبقى صعب شويه. ومهم جدا ان احنا نغسلها قبل التقليم يا جماعه. لازم الباميه ما بتتغسلش بعد ما بنقلمها، عشان لو غسلتيها تبص تلاقيها عماله بتنزل معاكي حاجات ممزلقه. تمام. فلازم تغسليها قبل ما تقلميها. تمام. وهنروح جايين حاطينها في الاكياس بالشكل ده. انا بالنسبه لي سبت الاكياس مفتوحه وهربطها الصبح وقبل ما احطها في الفريزر، عشان بس لو فيها اي دخان يطلع منها وتبرد. يا رب الوصفه تكون نالت اعجابكم. متنسونيش في اللايك والشير والمتابعه.